في هذا الفيديو غادي نشوفوا لا نوسيون ديال بروسيدور اي فونكسيون في لي زالغوريثم. دونك خاصكم تعرفوا انه فاش كنقادو دي زالغوريثم دونك كيكونوا بلوز او موان كومبليكي و لون، دونك كيكونوا كبار وكيكونوا كومبليكي، وبعض المرات كيتعاود عندنا واحد شي كود. دونك ان تريتمون كيتعاود عندنا ممكن يتعاود لو ماكسيموم ديال دي زيليمون، كل مره كنحتاج نحسب لو ماكسيموم ديال بلوزيور إليمون انسي دو سويت. دونك خاص داك التريتمون نعيط ليه كيلكو بار، دونك نحطو كيلكو بار و اشاك فوا نعيط على داك التريتمون. دونك باش نوبتيميزي لوبجيكتيف برينسيبال ديال البروسيدور لي فونكسيون هو نوبتيميزي لو كود ديالي. دونك البروسيدور شنو هي ان بلوك دانستركسيون نومي ديكلاري دون لونتيت دو لالغوريثم. دونك هو مجموعه ديال لي لينيا اللي كيتعاودوا كتحاول تجمعهم في اون بروسيدور، وكل مره حتى جيتي داك لو كود كتعيط لهاد السميه ديال البروسيدور. دونك لا سانتاكس ديال الديكلاراسيون ديال البروسيدور هي كالتالي: كنديرو بروسيدور، السميه ديال البروسيدور اونتر بارونتيز كنعطيو لي بارامتر مع لي تيب ديالو. دونك لي بارامتر يعني داكشي اللي غادي نحتاجو باش نقادو البروسيدور. فاريابل، نون دو فاريابل، دو بوان تيب. دونك هنا الا غنحتاج دي فاريابل لوكال اللي غادي يعاونوني باغ اكزومبل في الحساب ولا غيعاونوني في التريتمون، دونك كنديكلاريهم في هاد لابارتي. ليكزومبل ديال بروسيدور كي بيرمي دو كالكولي لا سوم اونتر دو نومبر. باغ اكزومبل الا عطاني ليوتيليزاتور 5 حتى ل 10، دونك خاصني نحسب 5 زائد 6 زائد 7 زائد 8 زائد 9 زائد 10، دونك ما بين جوج الارقام. سوبوزون انني اعتبرت الاولاني سميتو مين و لو ديرنيي سميتو ماكس. دونك الديكلاراسيون ديال البروسيدور هي كالتالي: دونك بروسيدور سوم مين دو بوان اونتيي ماكس دو بوان اونتيي. فاريابل اي اس اونتيي غنحتاجهم هنا حيت لا سوم هادي ريبريزونط لا سوم وهذا اي ليتيراتور. دونك ديبي فان، دونك كندير اس غوسوا زيرو، من بعد بور اي كي كومونس دو مين جوسكا ماكس فير، دونك خاصني نزيد اي بلس اي، دونك هنا اس بلس اي. دونك هنا كيجيب الاولاني بلس لو سويفون انسي دو سويت حتى يوصل لو ماكسيموم، ومن بعد كيافيشي لا سوم دي نومبر اي اس، كيافيشي لا سوم دي نومبر. دونك هذه لا ديكلاراسيون اللي مكتوبه بالاحمر هي لا ديكلاراسيون ديال البروسيدور. دونك قلنا كنعيطوا كنديفينيوها في لونتيت. دونك من بعد الالغوريثم السميه ديال الالغوريثم ممكن ندير لي فاريابل جلوبال ديال الالغوريثم اللي غادي نحتاجو في الالغوريثم ديالي، ومن بعد كنديفيني لي بروسيدور اي لي فونكسيون. هنا كندير الديبي فان. دونك في الديبي فان لو كور ديال الالغوريثم ممكن نعيط على هادي. دونك الله يرضي عليكم الا كان اكزيكوتيو ان الغوريثم دونك خاصك تمشي للديبي فان ديال الالغوريثم. الا جاب الله عيط على البروسيدور راه غادي تيكزيكوتي هاد الكود، الا جاب الله ما عيطش كاع على البروسيدور راه لو كود ديال هاد البروسيدور غير لا ديفينيسيون، دونك ما كيتيكزيكوتا ما كيدير والو. دونك في هاد الحاله درنا لا سوم ديال 10 جوسكا 150. دونك هنا عيط ليا على البروسيدور، يا اما غيقلب على لي بروسيدور اللي كاينين اولا لي فونكسيون وغيشوف واش هاد السميه كاينه وعندها جوج ديال لي بارامتر. دونك الا جاب الله عندها غير ان بارامتر باغ اكزومبل مين ما عندهاش كاع ماكس اوتوماتيكمون غتعطيك ايرور. دونك يفو فير اتونسيون كونسيرنون لو نومبر ديال لي بارامتر شحال هما، وخاصك ترد البال للسميه. دونك هذا كيتسمى ابيل دو لا بروسيدور. دونك كنعيطوا ليها. دونك دابا شنو غيدير؟ غيدي كوبي ديال 10 غيحطها في مين، وغيدي كوبي ديال 150 غيحطها في ماكس، وغادي يحسب لا سوم ما بين 10 حتى 150، وغادي افيشي واحد الميساج لا سوم دي نومبر اي لا سوم اللي لقى. الفونكسيون حتى هي سي اون بلوك دانستركسيون، غير الفرق ما بين الفونكسيون مع بروسيدور ان الفونكسيون كترجع لينا شي حاجه. دونك روتورن كي روتورن اوبليغاتوارمون اون سول فالور، دونك كترجع واحد الفالور ا لالغوريثم ابلون.
Donc il a عيطنا ليه. Donc déclaration d'une fonction. Donc كنديرو fonction بلاصة procédure السمية ديال لا fonction les paramètres. الفرق عاوتاني ما بين procédure و fonction انه هنا كنديرو دو بوان لو تيب دو روتور اشنو غادي يرجع لينا. دونك في لا فونكسيون كنديرو فونكسيون نون دو فونكسيون. دونك لي بارامتر دو بوان تيب دو فونكسيون بمعنى اشنو غادي يرجع في الاخر. دونك لي فاريابل هنا كنديرو ممكن ديكلاري دي فاريابل لوكال ديبي فان لانستركسيون ديال لا فونكسيون. دونك هنا كنحط التريتمون ديالي او خاص اوبليغاتوارمون تحط ليا غوتورني résultat. Donc خاصك ترجع le résultat ديالك. Prenons l'exemple suivant. Écrire une fonction qui calcule une somme de n nombres. Donc supposons ان l'utilisateur عطى واحد ولا عطى 100. donc خاصنا نحسبوا لا somme من واحد حتى ل 100. donc 1 زائد 2 زائد 3 حتى نوصلوا ل 100 وغادي نافيشيو الريزولتا. donc هذه لا ديفينيسيون ديال fonction. donc fonction somme n. donc غيعطي l'utilisateur واحد العدد وخاصني نحسب لا somme من واحد حتى لذاك العدد اللي عطاني. donc هاد اس و اي غادي نحتاجوهم en tant que variable local. donc كنحطهم هنا وكندير غوتورني اس. donc اس غادي يكون دو تيب اونتيي وغادي ترجع ليا اس. donc هنا فونكسيون السميه ديال لا فونكسيون كنحط لي بارامتر دو بوان كنحط داك لو تيب دو روتور. دونك اشنو غادي ترجع ليا هاد لا صوم وكنحسب لا صوم ديالي وكنرجعها الي دو موكلي غوتورني. دونك هنا كنديكلاري السميه ديال الالغوريثم. دونك ديبي فان. دونك في الديبي فان هنا غندير تريتمون غنكتب اكريغ دوني ان غنطلب لوتيليزاتور عطيني لا فالور ان حيت هاد ان اللي كاينه هنا راه غير تصيفطات للفونكسيون. دونك كنقول لوتيليزاتور عطيني لا فالور ان. دونك دير ان سي دوموندي ا لوتيليزاتور. من بعد كنستوكي في واحد لا فاريابل سوم اللي حتى هي دو تيب اونتيي سوم ان. دونك الا جاب لا لوتيليزاتور عطا باغ اكزومبل هنا 10 راه غيدي هاد 10 غيديها للسوم وغيعيط على هاد لا فونكسيون ويحط بلاصه هاد ان 10 ويحسب لا سوم ديال 1 جوسكا 10 ومن بعد غادي افيشي لو ميساج سويفون. دونك اكريغ لا سوم دي ان يعني ديال 10 premier nombre par exemple et somme. donc هذا هو السانتاكس ديال فونكسيون. دونك كيشبهوا البروسيدور. كاين دابا غنشرح لكم لو مود دو باساج حيت كاين لو مود دو باساج بار فالور وكاين لو مود دو باساج بار ريفيرونس. سبوزون عندنا لا بروسيدور سويفونت اللي هي اي سي وكنعطيوها واحد البارامتر اي وكنديروا واحد لو كالكول وكنافيشيو واحد البارامتر. نورمالمون خاصك ترد البال هاد البروسيدور ما كتيكزيكوتاش الا ما عيطت ليها. دونك كنمشي ديريكتومون للكونتوني ديال l'algorithme. donc écrire donner la valeur de x غتافيشي هاد الميساج. من بعد lire x غادي نسيزي par exemple une valeur 10 غنسيزي 10. من بعد avant l'appel غيكون فيها valeur ديال avant l'appel غيكون فيها 10. دونك ici x غيدي 10. دونك خاصكم تعرفوا انه بار ديفول البروسيدور والفونكسيون كيديو الكوبي ديال لا فالور ماشي لا فالور. دونك كيدي واحد النسخه ديال لا فالور اللي كاينه في اكس دونك فيها 10 كيدي ديك النسخه لاي وكيخدم باي. دونك اي غوسوا 3 فوا 10 دونك غتولي 30 غيكتب له بارامتر فالور اي تيغال ا 30 غيكتب لك هنا 30. من بعد فاش مشى لا لي سويفونت حيت هنا سلام البروسيدور اون فوا كيسالي البروسيدور كيكزيكوتي لا لين سويفونت. دونك هنا راه لا فالور ديال اكس ما تبدلاتش. علاش؟ حيت ما طراش ليها والو في الالغوريثم. دونك كيما قلنا فهنا في البروسيدور راه كياخذ غير اون كوبي نسخه من لا فالور. باش نقول ليه ان اكس الا تبدل اكس ولا تبدل هذا راه بحال خاصني نخدم ما يسمى بالباساج بارامتر
بار ريفيرونس. دونك خاصني نديكلاري هنا فار او لا ريف. كاينه دي دوكيومون اللي كنديرو فيهم فار. اشنو كتعني هادي؟ انه الا جاب الله لوتيليزاتور عطاني هنا 10 دونك كنافيشي افون لابيل هي 10 دونك كنقول ليه راه اكزاكتومون هاد الفاريابل اللي عطاك في اي سي راه هي لا ميم اي دونك كيبوانتيو على لا ميم كاز ميموار. اي شونجمون طرا على اي غادي طرا على اكس. داكشي علاش الى دا 10 الاي دونك اي شونجمون اي شي حاجه الى تستوكات في اي راه اوتوماتيكمون كتستوكا حتى في اكس. دونك هنا 3 في 10 كتولي 30 دونك لا فالور ديال اي تبدلات ل 30 دونك اوتوماتيكمون حتى لا فالور ديال اكس غادي تبدل ل 30. دونك ميرسي بور فوتر اتونسيون.